بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. حميم. تنزيل الكتاب من الله. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. عما أنذروا معرضون. गुन्ना भी करना है, मद भी करनी है. عما